غياب ل4 سنوات نتيجة كوفيد 19. ها هي تعود الروح لكل الممارسين الهواة وعشاق الجري، والرياضة تلعب دورا وفي الموعد دائما. انطلاقة ناجحة بالنسبة لأعطاها السيد عامل عمالة. السلام عليكم، القداري عبد الحق، سفير السباقات بطل handisport. من بعد ما شاركت في ماراثون د الرباط، انا اليوم ان شاء الله انا كنت مشارك في 15 كيلومتر ديال بوسكوره، والحمد لله داز كل شيء في جو جميل، وحتى الجو كان جميل. وكنشكروا الصحافة اللي كتنقل القريب والبعيد، وشكرا لكم. كيفاش جاك التنظيم اليوم؟ وتنظيم مزيان الحمد لله، كل شيء مزيان، حتى شي حاجة ما خايبه، غير حنا خصنا نكونوا منظمين والامور راه كتكون منظمه. يلا شكرا.